السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في قناتكم تامر والمعاطي وممنوع من العرض. فيلم الليلة يعني بيجسد الخيانة والغد والضرب في الضغط، يعني في ظهرك، ضربك في ظهرك، لأنها جاية من الصديق. هنا فريد شوقي صديقه مين؟ محمود المليجي. وفريد شوقي متجوز مريم فخر الدين، وكانت حامل وهتولد وولدت بالفعل. لكن محمود المليجي في هذه الأثناء بقى كان أخت فريد شوقي ماشية غلط مع عمر الحريري، فهيحاول أو يجسد لفريد شوقي إن مراته هي اللي بتخونه مع عمر الحريري. فعلا هينجح في الحته ديت، وهيحاول يضربه ويعمل ايه. اللقطه الجميله جدا بقى وهو شايل ابنه وعايز ايه يقتله. تابعوا الفيلم ده يا جماعه، فيلم كويس جدا جدا هيعجبكم، وارجو ان ينال اعجابكم. دايما محمود المليجي دايما طلع كده في ادوار شر دايما، بس انا فعلا هجيب لكم افلام ليه لن مش هتصدقوا ان ده محمود المليجي خالص. محمود المليجي انسان طيب جدا جدا، واي بطوله زيه زي فريد شوقي، البطوله وليس رجل تاني، لا بطوله. افلام كتير عمل، ومريم فخر الدين عملت افلام جديده نوفي لها ولاخوها وهي في السن ده، لما بدات تكسب ارباح وابتدت السينما وهي صغيره، مش زي ما قالوا لنا بدا قبل كده انها بدات مع عبد الحليم حافظ. كانوا بيضحكوا علينا يعني. بالاضافه الى ايه، فريد شوقي كمان ليها الافلام الجديده بتاعته كلها اللي مرميه فين؟ في لبنان. هنجيب لكم الافلام دي وهتشوفوها، وهجيب لكم افلام تانية كمان نحكم عليها، بس يا ريت نوصل للاخر لغرضنا، وهو الغرض الايه الاسمى، يعني نعرف مين الشخص اللي استولى على كل هذه الافلام او هذا او الجهاز. يعني اكيد الحاجات دي كلها عايزه ضرايب، لان تسال المحطات وتسال هنا وهنا يقول لك لا مالكش. ده الفيلم شايفينه ببلاش، يعني ده فيلم قديم وهو اصلا دافعين فيه ملايين. طبعا ده يعتبر بالنسبه لهم كنز طبعا، انك تجيب حاجه من 70 سنه ولا 60 سنه تقول له انا معايا فيلم، كمان فيلم مش لقطه، ده فيلم، حاجه يعني. لا لا ممتاز. لازم بقى الضرايب دي ترجع للشعب، وده حقنا احنا. ترجع بقى تسندنا بقى في الاعمال اللي بيقولوا ايه بتقوم بيها الدوله، يعني حتى ولو تامين صحي. يعني مش عارف اقول ايه، بس يعني منهم لله اللي حجزوا الافلام دي، لان احنا كنا بنقعد زي البتاع عشان نتفرج على فيلم كويس، ما كناش بنلاقي افلام كويسه جدا نتفرج عليها، وكانوا زنقنا في 3 4 افلام بس. منهم لله بقى. شكرا لكم اعزائي المشاهدين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم تامر ابو المعاطي، وقناه يوتيوب ممنوع من العرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، شكرا لكم جزيلا.